طبعا يا جماعة يعني الخلقة هاي ما حد شايفها، يعني اول مرة تشوفوها. اكو ناس مثلا يعني اول مرة يشوفوها، انا اصلا اول مرة اشوفها، ترى ما باوع على نفسي بالمراية. المهم يعني ان شاء الله قناة جديدة في عالم الرياضة وكرة القدم الاوروبية والعربية، بما انه الدوري السعودي مولع. حجي احب ها شنو؟ ها بلشنا حبيبي. والله احب اقدم لكم نفسي، وياكم الاخ سبيد الملقب بجذع النخلة. شنو جذع النخلة؟ يعني القناة هاي راح تكون لها علاقة بالدوري الانجليزي، وبما انه انا مشجع مانشستر يونايتد فاكيد لابس احمر، يعني مضبط الدنيا. الدوري الانجليزي يعني اكيد الدوري الانجليزي، وبعد الدوري الانجليزي اكيد الدوري الاسباني، واقوى ناديين يعني بما انه انا مدريدي يعني اخوكم. يعني هو شوف، انا الدوري الاسباني ما اتابعك، بس لما يصير الكلاسيكو والحماس هذا اي اتابع، بس اكثر شيء الدوري الانجليزي. الدوري الاسباني قاعد اتابع لك اتلتيكو مدريد وختافي والله اتلتيكو مدريد لا يطلع منها، يطلع والله يطلع شوي يطلع، بس قاعد اتابع لك ختافي، الميريا. دوري شلون ماخذ الثاني ما ادري، المفروض دوري فلاحين، اللي ناقذ الدوري هذا ريال مدريد وبرشلونة. بس هذا انا هذا رايي، صح ولا لا؟ ها اليوم هذا المايك راح اكسره على راسي يا جماعة الخير. اتمنى يعني اي واحد طب المقطع هذا، اول مقطع قاعد انزله بام القناة هاي، اتمنى اي واحد قاعد تشوفني انت صايع مو قاعد تشوفني، انا ادري انت قاعد تشوف، اتمنى تدعمني ب like، اكتب لي بالتعليقات شنو رايك بالتافه هذا، قصدي بالانسان هذا، واشترك اذا انت مثلا تحب كورة وما ادري شنو والحركات هذه. طبعا انا عندي قناة ثانية هم مبلشه جديد، تقريبا صار لي 4 اشهر، بس هي هذيك ما لها علاقة بكوره، هذيك يعني gaming، يعني العاب شنو، بما انه انا يعني احب العب كود والحركات هذه، فكنت يعني اطقطق انزل هناك مقطع. فبعدين فكرت قلت انا ليش ما انزل، يعني ليش ما اسوي قناة، ليش ما اسوي قناة بالشغله اللي احبها اكثر شيء، يعني كره القدم. فبعدين قلت والله ليش ما، يعني ليش ما اقدم نفسي؟ شنو ناقصني مثلا؟ ناقصني حاجب موجود، ها ناقصني خشم، هاك شوف حلق موجود، شنب موجود، كل شيء موجود يا حبيبي، ما ناقصني شيء. فقلت شنو؟ توكل على الله وبلش، اكيد الله راح يدز لك ناس يحبوك، صح ولا لا؟ اكيد. فيا اخوان ان شاء الله من المقطع الجاي راح تنزل مقاطع لها علاقة بكره القدم، season بعد السيزونات راح تبلش عن قريب، ما ظل 10 ايام تقريبا ويبلش، الترانسفيرات ما ادري شنو، الانتقالات وهذا، راح افجر الدنيا، اولع، اشمخ، ما ادري اشلخ، ما ادري شو يقولون. فهي الشغلة الوحيدة اللي منتظرها منكم شنو؟ اي واحد قاعد، لان هذا المقطع الاول، المقطع الاول لازم يكون عليه دعم، اذا ما عليه دعم راح نطق بنعال، فلازم يكون عليه دعم على مود يصعد شوية. طبعا لا ننسى اكيد راح نسولف على الدوري السعودي، بما انه يعني محترقه حجي. يعني اليوم تخيل عاد توني على الانستغرام ساديو ماني الى النصر السعودي، تتخيل النصر والله العظيم النصر هذا اذا اشيله اذبه ب Champions League راح ياخذ ال Champions League. تكذب علينا، مو لهالدرجة، بس والله عمي النصر صار قوي. انا مو لانه احب رونالدو يا جماعة، بس والله النصر شوف الوسط ماله، شوف موزوفيتش، خرخمشميش، تاليسكا، ما ادري منو، جابوا لك فوفانا، شوف هذا فوفانا واحدة بالنص يلعب على 4، والله عادي تقعد 4 هو واحد ضدهم، عطى واحد كتف شماره بمصر طيارة. شوف الهجوم، رونالدو، ماني، ادري وين تريدون توصلون، اي كاس تريدون تاخذون، راح تكسرون ام الدوري انتم. روح شوف الهلال يخرب بيت ام الصفقات، شوف الاهلي جاي صدق. والله ذاك اليوم شفت واحد يقول الاهلي نزل درجه ثانية رجع الدوري، لا لقاه دوري اسباني. خايسة لا تعيده. فيا جماعة الخير، ما بعدني ما مسمي هالقناه، راح ادور لها اسم حلو، اتكتك لها على اسم حلو، فمن لحد ما اشوف لها اسم راح يكون عليها اسم، وراح اكون مسميها اسم خنبراري. بس لا تنسونا من الدعم. اعرفكم على صاحبي، غلبته والله، فزت بيه، طلع لي. شايفين هذا البوكس اللي ينضرب بوكس، ادري فايز انا، ضارب بوكس جايب 1000، تنطوني هذا؟ يعني لو جايب 10 500 هذا ايش قد ايش تنطوني؟ نعال؟ هذا ما اريد احثلها اكثر بهذا المقطع، يعني لان هذا المقطع بس كدخوليه. السلام عليكم.